مرحبا جميعا، هذا الفيديو هو الفيديو الأخير من سلسلة علاج الربو دوائيا. طبعا نحن على مدى الفيديوهات السابقة كلياتها حكينا عن الأدوية يلي هي أدوية حجر الأساس بعلاج الربو، أدوية الخط الأول بالعلاج سواء مستقبلات بالتثنين الأدرينرجية من جهة أو الستيروئيدات القشرية من جهة تانية. بعدين بلشنا نحكي عن الأدوية البديلة بالتفصيل، حكينا عن أول شيء مضادات اللوكوترايين، بعدين حكينا عن مثبتات الخلايا البدينة والإكزانتينات، واليوم طبعا رح نكمل بآخر مجموعتين من الأدوية البديلة اللي هن أول مجموعة هلا أحكي عنها اللي هي الضادات المسكرينية أو الأنتي مسكرينكس، وبعدين رح أحكي عن الأضداد وحيدة النسيلة اللي بنستخدمها بعلاج الربو. رح بلش هلا بالضادات المسكرينيه. بالنسبه للانتي موسكارينكس هن على فكره في عندي عدد كبير من الادويه بستخدمهم بشكل اساسي للسي او بي دي، ولكن في عندي دوايين انا بستخدمهم للربو يلي هن اول شيء الابراتروبيوم والثاني هو التيوتروبيوم. طبعا انا لازم اعرف انه هي الادويه لها تاثير يعني موسع للقصبات، لانه هي تعمل على ارخاء العضلات الملساء القصبيه عن طريق منع التقلص يلي ممكن يصير فيها، يلي هو متواسط مبهميا. فهي مبهميا يعني عن طريق العصب المبهم او الفاكس نيرف. اذا عم تاثر هي الادويه بشكل عصبي وعم تمنع حدوث التقلص، وبالتالي اذا بشكل غير مباشر هي عم توسع، فانا عم بعتبرها موسعات قصبيه. طبعا هون لازم اعرف شغله انه هي كمان لها دور بافراز المخاط، عم تقلل من افراز المخاط، وهذا شيء يعني هي نقطة تحسب لها يعني. ولكن نحن وقت اللي بدنا نجي نحكي عن موسعات قصبية، إذا بتتذكروا أن الموسعات القصبية الأساسية بعلاج الربو هن السابا واللابا، الشورت واللونج أكتينج بيتا 2 أجونيستس. الشورت أكتينج عم نستخدمهم قلنا نحن للتفريج السريع بالحالات اللي عم بيكون في عندي أنا هجمة حادة لحتى أفرج وأعمل يعني alleviating للسيمبتومز. اما بالنسبه لللابا اللونج اكتنج انا عم بستخدمهم لحتى اعمل وقايه من حدوث الهجمه ولحتى انا اضبط على المدى الطويل هذا المرض. هلا وقت كنا عم نحكي المره الماضيه اذا بتتذكروا عن الاكزانتينات، تمام، وقت اللي حكينا عن التيوفيلين والامينوفيلين كنا عم نقول انه هن بيحلوا بشكل اساسي محل اللابا وليس السابا، هن كمان موسعات قصبيه. هون هدول موسعات قصبيه انا رح اقول لكم انه نحن نعتبرهم بيحلوا محل السابا اكثر من اللابا. هلا حقول ليش. طبعا هن كفعاليه اقل، اكيد لا يقارنوا بفعاليه السابا واللابا، يعني بشكل عام شهادات مستقبلات بالتثنين الادرينرجيه هن افضل شيء، مشان هيك انا حطيتهم الخط الاول للعلاج، سواء اكزانتينات او انتي موسكارينكس او هدول كلياتهم فعالين، ولكن الاساس هن السابا واللابا. طيب هلا بالنسبه هي الادويه رح نبلش اول شيء ان هن دوايين ابراتروبيوم وتيوتروبيوم. الابراتروبيوم انا عندي الملح المستخدم ابراتروبيوم برومايد. طبعا انا لازم اعرف انه عم بستخدمه للربو الحاد الشديد او حتى المهدد للحياه، يعني سيفير اور لايف ثريتنينج اكيوت ازمه. شفتوا الربو الحاد، ما قلت انا المزمن، بينما اذا تتذكروا كنا عم نحكي عن التيوفيلين كنا عم نقول ربو مزمن. تمام، اذا انا هدوليك التيوفيلين والامينوفيلين عم بيحلوا محل اللابا، بينما هون عم بحكي عن شيء عم يحل محل السابا اكثر. طيب ابراتروبيوم برومايد معناته هو الربو الحاد، هذا بينعطى للاطفال من عمر شهر وطالع، هي كمان نقطة تحسب له، يعني موجود كأشكال إنشاقية فقط، نيبيولايزر ليكويد سائل إرتادي، وموجود بريشرايز انهاليشن يعني ضمن البخاخات. طبعا أنا لازم أعرف أنه هذا الدواء كتير مفيد عند الأشخاص الربويين، يعني اللي عندهم ربو وعندهم بنفس الوقت سي او بي دي، هذا الدواء كتير مناسب لهم، لأنه نحن قلنا أنه الأنتي موسكارينكس اللي هن هدول الاثنين وحتى في غيرهم من الأدوية هدول كلياتهم فعالين كتير بالسي او بي دي. في أدوية تانية ما رح أذكرها هلا، بذكرها بعدين بالسي او بي دي، هذيك بس بتعالج سي او بي دي دائري او انسدادي مزمن. طبعا لازم اعرف انه هلا ليش هو عم نحن نعالج فيه الحاد ما عم نعالج المزمن، وليش انا عم اربو اكثر من السابا ليحل محلها مو اللابا مثل الاكزانتينات. طبعا السبب لانه هو فتره تاثيرهم اول شيء هدول الادويه من 3 ل 6 ساعات، اذا مقارنه مع السابا فكانت فتره تاثير السابا من 4 ل 6 ساعات. هي اول شغله. هلا اكيد السابا احسن، يعني اقل شيء 4 ساعات بدها تضايقني، هذا اقل شيء 3 ساعات، ف3 ل 6 ساعات يعني انا بدي استخدمه تقريبا 3 مرات باليوم. هيك فتره تاثير. اما كبدء تاثير
الابراتروبيوم برومايد بده 30 دقيقه ل 60 دقيقه ليبلش يشتغل، يعني اونست اوف اكشن تبعه. بينما مثلا جماعه السابق قد ايه كان بدهم 5 دقائق ل 30 دقيقه. هدول كحد اقصى بنص ساعه ليبلشوا يشتغلوا، بينما هدول الحد الادنى الابراتروبيوم بده اقل شيء نص ساعه ليبلش يشتغل. مشان هيك هدوليك السابق هن الخط الاول، وهذا هو بديل، هو من الالترناتيفز. بس عم نشرح ليش هداك اول خط اول لهجمه حاده. بدي اعمل انا emergency case، بدي دغري شيء يشتغل بسرعه ويضلوا عم يشتغل لفتره منيحه. وليش هداك هو الخط الاول وليش هذا الالترناتيف؟ بس يعني حبيت انا ركز على هي الفكره. طبعا هلا بالنسبه لهذا الدواء بالذات كمان فيه هيك شغله غريبه خاصه فيه، انه هو بيعمل لي مضاعفات عينيه، ocular complications، يعني بيعمل مشاكل اضطرابات بصريه، بيعمل وذمه بالقرنيه، كورنيل اديما، بيعمل اضطرابات عينيه اي disorders مثل مثلا الزرق، مغلق الزاويه، الحاد، acute angle closure glaucoma. طبعا السبب يعني لهي الامور انه هو هذا مشتق رباعي من الاتروبين. تمام. والاشخاص اللي عندهم حساسيه على الاتروبين على فكره بيصير في حساسيه متصالبه مع هذا الدواء، مع الابراتروبيوم برومايد. فيعني هي اذا فكره مهمه انه بيعمل لي مشاكل عينيه. يعني اي حدا عنده مشاكل عينيه ما بعطيه هذا الدواء. الحمل والارضاع ما بفضل الا اذا كانت يعني الفوائد تفوق المخاطر، وما بفضل انا حتى هي الجمله ما بحبها. طيب إذا أنا بدي مدد المحلول الإرزازي تبعه، بمدده بمحلول كلوريد الصوديوم NaCl 0.9% الستيرايل العقيم يعني. كمان لازم أعرف شغلة إنه هو بيعمل زيادة بخطورة الديزنس أو الدوار، وبيعمل لي مشاكل بالرؤية، ولذلك أنا ما بفضل إنه هو ينعطى. يعني إذا الشخص هو بده يقوم بأفعال أو أعمال تتطلب مهارة ودقة، بده يسوق سيارة، هو بيشتغل نجار، بده يقص شيء مثلا معين، اذا هي الاعمال كلياتها بخلي المريض يبعد عنها. او اذا هو بيشتغل وما قادر يبعد عنها ما بعطيه هذا الدواء، لانه رح ياثر على هي الامور، ورح يخلي الشخص ماله مركز، ولا قادر عم يشوف مزبوط، ولا قادر عم يركز مزبوط، لانه اصلا دايخ. طيب بالنسبة إذا هي للإبراتروبيوم. بالنسبة للتيوتروبيوم، التيوتروبيوم هو كمان للربو الشديد، للسيفير أزمة، كمان للأكيوت. الشيء اللي بيميز التيوتروبيوم انه هو دائما بينحط مع ICS، واكثر يعني شيء منه اللي بينحط معه التيوتروبيوم هو اكثر شيء من ICS اللي بينحط معه هو البوديزونايد. كثير موجود حتى يعني محليا، في ادويه محليه عندنا موجود فيها التيوتروبيوم مع البوديزونايد، دائما بنلاقيهم تيوتروبيوم محطوط مع بوديزونايد. الاشكال اللي هو موجود فيها اشكال انشاقيه، سواء مسحوق انشاقي او بالبخاخات. ولازم اعرف بانه هذا بالحمل والارضاع مو هون بقى فوائد تفوق مخاطر، لا هون هذا بالمره ممنوع تماما بالحمل والارضاع. والاشخاص اللي عندهم فشل كلوي كمان بتجنب هذا الدواء عندهم. هلا هيك بنكون خلصنا اول يعني فكره من الفيديو تبعنا، واللي هي قبل اخر مجموعه من البدائل يلي هن الانتي موسكارينكس. هلا بقى رح نحكي عن المجموعه الاخيره، وهيك بنكون خلصنا كل الادويه اللي بنعالج الربو فيها. المجموعه الاخيره من البدائل من الالترناتيف دراجز هن كابحات مناعيه، هن immunosuppressants، بنقول لهم اضداد وحيده النسيله او مونوكلونال انتي بوديز. هن عبارة عن 4 أدوية أساسية. عندي الأكثر استخداما والأشيع اسمه أوماليزوماب، بينما في عندي 3 ثانيات هن بيعالجوا لي حالة معينة من الربو أو نوع معين من الربو، يلي هن بالترتيب الريسليزوماب، ميبوليزوماب، والبنراليزوماب. ريسليزوماب، ميبوليزوماب، وبنراليزوماب. وعندي أول واحد الأوماليزوماب. بدي أعرف هالأدوية كلياتها بالحمل والإرضاع ممنوعة تماما. حبلش بقى احكي عنه بالتفصيل. الأوماليزوماب آلية تأثيره بكل بساطة انه هو بيمنع ارتباط شيء اسمه جلوبولين مناعي بشري اي او إيمينوجلوبولين او IgE، بيمنع ارتباطه بالمستقبل تبعه، لانه هو بيروح بيرتبط فيه. هلا منع الارتباط رح يؤدي الى هلا اول شيء هذا المستقبل تبع IgE موجود على سطح الخلايا البدينه او الماست سيلز، وموجود على سطح الخلايا الاساسات او البيزوفيلز. تمام. الريسبتور تبع IgE، فانا هذا الريسبتور بسكره بهذا الدواء، ما عاد يرتبط IgE فيه. فوقت ما عاد يرتبط فيه ما عاد هي الخلايا بتحرر او بتعمل سكريشن
او ريليزنج للوسائط التهابيه او انفلاميتري ميدياترز، وسائط تحسسيه او ارجيه allergic ميدياترز، وبالتالي يعني هيستامين ما عاد تطلع وهي الامور. فانا هذا كثير بيفيدني عمليا بالربو التحسسي او بالالرجيك ازمه، لانه انا عم خفف الآلية التحسسية عن طريق منع ارتباط جلوبولين مناعي بالمستقبل تبعه الموجود على الخلايا اللي هي مسؤولة عن هذا، عن إفراز خليني أقول يعني وسائط تحسسية ومواد ومركبات عم تساهم بالتحسس بالالتهاب. طبعا عم بيصير منع افراز هي الوسائط لانه ما عم خليها الاي جي اي هذا يرتبط بهذا الريسبتور تبعه عن طريق الاوماليزوماب. هو عم يحصر هذا المستقبل عن طريق الارتباط بالاي جي اي، ما عم يرتبط بالمستقبل، عم يرتبط انتقائيا بالاي جي اي الاوماليزوماب. طيب طبعا ليش عم يرتبط فيه؟ بس اخر فكره، لانه هو بالنهايه نحن عم نحكي انتي بودي، فالانتي بودي رح يرتبط مع الاميونوجلوبولين، يعني ضده مستضده هالقصص. طيب هلا هالدواء هذا على فكره هو كثير فعال وانتقائي وكل شيء، بس انا في عندي سببين اني انا ليش ما بستخدمه وليش انا بخليه الخط الاخير للعلاج، يعني للعلاج، او حتى الخط الاخير حتى من البدائل، لسببين. اول سبب، هذا الدواء مو مجرب على كثير من الاشخاص، فما في كلينيكال ترايلز واضحه تقدر انا تحدد لي مدى مأمونيه هذا الدواء بالنسبه للبشر. واحد. اثنين، سعره كثير غالي، يعني تخيلوا فيال 150 ملغ سعره $600. فلهالسببين انا هذا يعني هو اخر واحد من الالترناتيف يعني بلجأ له. بالنسبه للادويه الثلاثه الثانيه يلي هن الريسليزوماب والميبوليزوماب والبنراليزوماب، هدول الاضداد الثلاثه بيعالجوا لي نوع من الربو اسمه الربو اليوزيني الشديد او السيفير ايزينوفيليك ازما. هذا الربو اسمه يوزيني او ايزينوفيليك، هو عباره عن تراكم كثير كبير بيصير بالايزينوفيلز او بالحامضات بالطرق الهوائيه. وطبعا نحن بنعرف قد ايه لها دور هي بافراز السيتوكاينز او السيتوكينات اللي هي عباره عن وسائط التهابيه، وافراز يعني هي المركبات اللي عم تعمل لي كمان التهاب وتحسس وما الى هنالك، وعم تزيد الحاله الالتهابيه بالطرق الهوائيه. فانا بمنع هي العمليه كلها عن طريق هدول ايضا الاضداد وحيده النسيله او هالادويه هي. طبعا كمان هلا في شغله، انه هالادويه هي الثلاثه اللي عم بحكي عنهم اللي عم بستخدمهم لعلاج السيفير ايزونيفيليك ازما، يلي هن الريسليزوماب والميبوليزوماب والبنراليزوماب. هدول الثلاثه اذا انا كمان هي في شغله هيك غريبه بتميزون، انه هن اذا في كان الشخص عنده اصابه طفيليه بديدان، يعني هيلمنث انفكشن، فالمفروض انه هو يكون خلص منها قبل ما يستخدمهم. يعني ما بصير يكون في عنده اصابه طفيليه وقت بده يستخدم هي الادويه، وفي حال كان عم يستخدم هي الادويه وصار عنده اصابه طفيليه بديدان طفيليه، المفروض ياخذ يعني ضادات وادويه لحتى يقضي عليهم، وفي حال ما قضى على هي الديدان تتوقف هي الادويه مباشره الى حين الشفاء الكامل من هي الديدان، لحتى يرجع يقدر يستخدم هي الادويه. يعني هي هيك شيء بيميزها ل يعني المونوكلونال انتي بوديز. وهيك نحن اذا بنكون خلصنا كل شيء بخص علاج الربو دوائيا يا جماعه. حكينا اذا عن حجر الاساس، حكينا عن البيتا ادرينرجيك اجونيستس والكورتيكوستيرويدز، بعدين نطينا لنحكي عن الالترناتيف دراجز يلي هن الخط الثاني بالعلاج، حكينا عن الليكوتراين انتاجونيستس، حكينا عن الماست سيل ستابلايزرز، حكينا عن الزانتنز انتي موسكارينكس، وهلا خلصنا بالمونوكلونال انتي بوديز. بتمنى لكم كل خير، بتمنى الدعم على طول والاعجاب بهذا الفيديو والاعجاب بالقناه، وتضلوا بخير. سلام.